صراحة ماني مظبط شعراتي، تحملوني. Hi everybody. Miss yous. انفش المتنمرين. Please احكي معنا بس English. Sen hani buraya geliyordun? Türkiye'ye vize gelmiyor ya. Özür dilerim. دقنك صاروا لونين، بتكرش. عم فكر فرشخ اخوي. هي خلصنا بلا تنمر. طيب عشان كفيكم تور بعز. شوفوا وين انا. يا عالبرد، يا عالبرد. تجرب عينينا تخاف. طاقية وحركات بركات، بس لاني ماني مظبط شعراتي. بردت من المنظر، بس اتركوها على الله. هي بس مشان اشوفكم حمادات. حليان زيادة ليه؟ هي حياة الكندية هيك صعبة، أول كم شهر بس بعدين بتهون. شو شعوري وأنا بطريق؟ الله يسامحكم. Wait wait. عبود نسيتنا؟ لا والله، لا والله يا حمادات لقلبي ما نسيتكم، أنا جاي اشوفكم انا. بس انه فكرة انه انا اليوم عندي 4 حفلات بكندا و6 حفلات بامريكا، فكرة عالمية بامتياز ولذيذة جدا بصراحة. تستحق المحاولة وتستحق السفر وتستحق التعب صراحة. شو سر النكد يا؟ Good question صراحة، بس ما لقيت يعني. شوكة اليوم بشيل تاخد رقم يصير فيه خلص، نصير نحكي كل يوم مع بعض وخبرك شو عم باكل شو عم بشرب. شو سر شعار لحيتك؟ فيني عرق روسيا أنا، شيشاني، استوى بتعرفوا. Wait wait خلاص. دان صايرة حمرا، ما حبرر، بس ما بتصور بالضوء، على الضوء بتبين. المهم حبيت لكم هاي واشتقت لكم، وبس ارجع من كندا وامريكا، ما بعرف اذا بس ارجع وانا هون بنزلكم اغنية دكتور، انه عاملين شي بجنن، عاملين فيديو كليب كتير حلو، عاملين اغنية عالمية بامتياز. فخليكن ناطرينا، لا تبروني انتو. شو كمان حعملكن حفلة بركي بلبنان على السنة، بركي أنا معكم، ما تعتلوا هم، بنرتبها. وانتبهوا على حالكم، بحبكم قد الدنيا، أنا بحب وحنان.